أول مكان جلس فيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما دخل المدينة المنورة هو هذا المكان. لولا وجود هذا المسجد بقرب المسجد النبي صلى الله عليه وسلم لشدت إليه الرحال. أول مسجد يقيم فيه صلاة الجمعة في الإسلام هو هذا المسجد. حتى اشتدت الشمس فأظله أبو بكر، فعلموا أن هذا النبي صلى الله عليه وسلم هذا أبو بكر. هذه هي ثنية الوداع موجودة في القصيدة. طلع البدر علينا جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. بعد سلسلة معالم في مكة المكرمة والتي انتهينا بها بهجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة، سنبدأ بسلسلة جديدة معالم في المدينة المنورة. أول مكان جلس فيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما دخل المدينة المنورة هو هذا المكان قباء. في هذه البساتين جلس النبي صلى الله عليه وسلم واستظل بسقيفة هناك وشرب من بئر هناك، ثم أتى إلى هذا المكان وبنى هذا المسجد، مسجد قباء، أول مسجد بني على التقوى في الإسلام. هذا المسجد له فضائل كبيرة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من توضأ في بيته ثم أتى قباء وصلى ركعتين فله أجر عمرة تامة. ما سر هذا الحديث وما سر المدينة المنورة والطمأنينة والراحة التي يشعر بها الإنسان عند زيارته لهذه المدينة؟ سوف نشاهد معا. هذا مسجد قباء كان بجواره مزرعة الآن للأسف